السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في قناتكم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. أولا كنرحب بالإخوان المشتركين معي في القناة وكنشكرهم على الدعم ديالهم المتواصل، جزاكم الله عني كل خير. كذلك كنرحب بالإخوان إلا كنتم جدد على القناة فما فيها بأس أنكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. واليوم إن شاء الله غادي نشوفوا درس جديد في سلسلة تعلم التواصل لا كومونيكاسيون، وغادي نشوفوا كيفيه طرح سؤال والاجابه على السؤال باستعمال واحد لو مو انتروغاتيف اللي كنستعملوه بشكل كبير وهو اكيي سي تاكي. اكيي سي تاكي، نوبليي با ايسي لا ليزون سي تاكي. اكيي سي تاكي المعنى ديالها هاد لو مو كنسولوه باش نعرفوا لا بوزيسيون الملكيه الشيء، لمن هذا ولمن هذه. سي بون، يعني كنسولو باش نعرفوا الملكيه ديال شي شيء. كنلقاو شي حاجه كنقولوا ديال من هذه، ديال من هاد الدار، ديال من هاد الطوموبيل، ديال من هاد لا فواتور، ديال من هاد لا شايز انسي دو سويت. يعني كتستعمل بشكل كبير. المعنى ديال اكيي سي تاكي هي لمن هذا، لمن هذا. يمكن لكم تستعملوا الاولى والثانيه، عندهم لو ميم سونس، عندهم نفس المعنى. Donc, لمن هذا هي acquis, c'est acquis. Alors, je vais poser une question, par exemple. لمن هذا, par exemple, الهاتف. لمن هذا الهاتف. لقيت التليفون بغيت نسول لمن هذا. Donc, comment je vais le dire en français? Alors, لمن هذا قلنا هي acquis ou bien c'est acquis. Donc, on va prendre par exemple acquis. وكنذكركم بأن هذه بحال هذه راه لا ميم. acquis. هنايا جو دوا فيغ اتونسيون، لأن هنايا استعملت أداة إشارة هذا الهاتف. في اللغة الفرنسية هاد لادجيكتيف بوسيسيف، لادجيكتيف ديمونستراتيف اللي هو أداة الإشارة، أدجيكتيف ديمونستراتيف شي حاجة كنبينها هذا أو هذه، كتاخد على حساب لو جونغ إي لو نومبر دو نون، كتكون على حساب النوعية والعدد ديال لو نون. أنا نعطيكم أمثلة. دائما لو نون فاسكو يكون ماسكولان سانغوليي، يعني ماسكولان سانغوليي أكيد كيبدا بلو. هاد لو الأداة الإشارة ديالها هو سو. سي كلير؟ لا إلا كان لو نون فيمينان سانغوليي، مؤنث، مفرد مؤنث، كنستعملو سيت. سي كلير؟ حفظوهم الله يرضي عليكم، لان هادو كنستعملوهم بشكل كبير، ماشي غير في هاد الدرس، كنستعملوهم بشكل كبير. بالنسبه لي نو الا كانوا بلوريال كيلكو سوا ماسكولين او بيان فيمينان كنديرو سي. سي بون. لا بروس سيت بروس، لو تابلو سو تابلو. سي كلير؟ الوغ كاينه حاله ثالثه هي سيت افيك تي ايسي. هذه كنستعملوها الا كان لو نون ماسكولين سانغوليي كيبدا بلا لتر اش ولا بان فوايال. دابا نشوفوا ان شاء الله في دروس مستقبليه. سات كنستعملوها فاش يكون لو نون ماسكولين سانغوليي كتبدا باش ولا فوايال، ولا كنستعملو سو الا كان لو مو كومونس باغ اون كونسون. لا كنستعملو سات، لي كنستعملو سي. سي كلير؟ الوغ حاولوا انكم تدونوا هادشي الله يرضي عليكم لانه مهم بزاف. هادو كيتسماو ادوات الاشاره ولا دي زادجيكتيف ديمونستراتيف. الوغ اون تيرمين. دونك هنايا لمن هذا الهاتف؟ في الفرنسي الهاتف هو لو تيليفون. دونك لو تيليفون شنو قلنا على قبيله؟ لو تيليفون الا بغيت نقول هذا دونك لو كترجع سو تيليفون. الوغ جيكري à qui est ce téléphone. À qui est ce téléphone? À qui est ce téléphone? Voilà, j'ai posé la question. Là, j'ai posé une question. J'espère que c'est clair, ikhwani akhawati. C'est clair? Alors, on passe à une autre phrase. اللي غناخدو فيها le nom féminin. Par exemple, ناخدو شي اسم مؤنث. Par exemple, نقول لمن هذا. Par exemple, هذا القسم. دونك نعاودو لمن غنكتبو اكيي ولا سي تاكي. اكيي
القسم في اللغة الفرنسية هو لا كلاس. لا كلاس. دونك جو في دير cette classe. Et voilà, Anna, j'ai posé une question en utilisant à qui est. À qui est cette classe? Ou bien c'est à qui cette classe? J'espère que c'est clair avec les adjectifs démonstratifs. C'est bon? Alors d'abord, on dit la réponse. Comment on doit répondre? Comment on doit répondre? غناخذوا غير le premier exemple. وحاولوا انكم تطبقوهم في d'autres exemples. À qui est ce téléphone? هنايا يمكن لي أول شيء هذا الجواب نقدر نجاوب هذا الجواب سي لو تيليفون باغ اكزومبل دو مون امي. هنا فاش كيكون لو سوجي كيكون شي حاجة فيها لو سوجي الفاعل سي لو تيليفون دو مون امي. C'est le téléphone de mon père, c'est le téléphone de ma mère, c'est le téléphone de mon cousin, ainsi de suite. C'est le téléphone de mon voisin, Jari. C'est bon. غنشوفوا في الحالة فين غادي نستعملوا ماشي لو سوجي، غادي نستعملوا لي برونون بيرسونيل. باغ اكزومبل شي حاجة ديالي، شي حاجة ديالك انت، شي حاجة ديالو هو، شي حاجة ديالنا، شي حاجة ديالكم ولا شي حاجة ديالهم. C'est bon. Alors ici je dois faire attention. Alors, ici, il a pris le col إنه هاتفي إنه هاتفي إنه هاتفي. هنا كتختلف الإجابة، انتبهوا مزيان. دونك جيكري سي، هذه دائما كنستعملها سي دائما. ألوغ هنايا بالنسبة هاتفي ما كنبقاوش سي لو تيليفون دو موا. Ça se dit pas. نقدر نقول سي مون تيليفون. هذه صحيحة. هذه راه صحيحة. سي مون تيليفون، سي طون تيليفون، سي سون تيليفون انسي دو سويت. راه صحيحة. وكاينة طريقة أخرى اللي هي إلا جاوبتي بها كتسمى بأنك كتقن اللغة الفرنسية في هذه الإجابة. شنو هي الطريقة؟ إيكوتي بيان. أول شيء في اللغة الفرنسية أون إيفيت لا ريبيتيسيون. خصنا نزولو التكرار، ما خصوش يتعاود في اللغة الفرنسية. دونك هاد لو سوجي خصنا نبدلوه ما يبقاش. دونك جيكري سي. الوغ هاد لو تيليفون غادي نعوضو غي بلو. ولا كانت لا كلاس غادي نعوضها بلا. سي كلير. لو تيليفون غنعوضو بلو، إلا كانت لا كلاس غنعوضها بلا. سي لو ديالي، هنايا كندير لو ميان. سي لو ميان. سي لو ميان. سي لو ميان. جيسبر كو سي كلير. ديالك نتا سي لو تيان. حاولوا انكم تدونوا هادشي اللي راه عليكم. سي لو تيان. ديالو هو سي لو سيان. ديالنا حنايا سي لو نوتر. لو نوتر. Accent circonflexe sur O. ديالهم هما سي لو فوتر. ديالهم الغائبين يعني سي لو لور. فوالا. هذه هي لا ريبونس كي est correcte. C'est le mien, c'est le tien, c'est le sien, c'est le nôtre, c'est le vôtre, c'est le leur. إلا كان شي حاجة فيها لو سوجي الفاعل كنستعملو سي لو تيليفون دو مون امي. سي بون. سي لو تيليفون دو مون امي. إلا كانت شي حاجة ديالي ولا ديالك انت ولا ديال شي واحد غائب ولا ديالنا ولا ديالكم ولا ديالهم كنستعملو سي لو ميان، سي لو تيان، سي لو سيان، سي لو نوتر، سي لو فوتر، سي لو لور. إلا كان هنا لو نون فيمينان، غنشوفو دابا الحالة اللي كيكون لو نون فيمينان. انتبهوا الله يرضي عليكم. غادي نغيرو غير هاد سو تيليفون. غادي نكتبو مثلا لمن هذا مثلا المنزل. لمن هذا المنزل. دونك المنزل في اللغة الفرنسية هو فيمينان. فيمينان. دونك أكيي شنو قلنا فيمينان؟ cette maison. À qui est cette maison? À qui est cette maison? C'est à qui cette maison? Donc, هنايا je remplace
La maison, par exemple, le téléphone par la maison, je vais dire, c'est la maison de mon ami. C'est la maison de mon ami. هي صحيحة هذه. قلنا فاش كيكون لو سوجي كنستعملو c'est la maison de mon ami, c'est la maison de ma tante, c'est la maison de mon cousin, ainsi de suite. هنايا إنه منزلي. إنه باش تعرفوا الفرق الله يرضي عليكم، باش تعرفوا الفرق بين لو نون ماسكولين و لو نون فيمينين. إنه منزلي هنايا سي ما ميزون، لأن الفيمينين كنديرو ما والماسكولين كنديرو مون. سي ما ميزون. سي كلير؟ دونك هنايا غادي نعوضو سيت ميزون باش سي با بلو لأن فيمينين، دونك جو في دير لا. C'est là. C'est là. C'est clair? C'est là. وهنايا حتى هي كنديروها في الفيمينين. C'est la mienne. C'est la tienne. C'est la sienne. هنايا كتبقى c'est la nôtre. C'est la vôtre. C'est la leur. J'espère que c'est clair إخواني أخواتي. C'est bon. الوغ دابا غادي ندوزو للجمع. حاولوا انكم تدونوا هادشي الله يرضي عليكم لانه مهم بزاف. غندوزو للجمع لمن مثلا بغيت نقول لمن هاته الاقسام. لمن هاته الاقسام ديال من هاد الاقسام. دونك هنايا الجمع. دونك جو في دير اكيي اقسام لي كلاس. Alors, acquis c'est classe. نتمنى انكم تكونوا فاهمين لا ديفيرونس. acquis c'est classe. acquis c'est classe. ou bien c'est acquis c'est classe. دونك هنايا سي الا عقلتيو في الدرس اللي داز شنو كترجع؟ ce sont. voilà. ce sont. ce sont لان لو بلوريال. ce sont. هنايا لي كلاس غنعوضوها. هنايا نديرو لي كلاس. ce sont les classes de mon ami. Ce sont les classes de mes élèves, ainsi de suite. Alors ici, فاش غنعوضوها بان برونون بيرسونيل. إنها أقسامي مثلا. إنها أقسامي. دونك قلنا سي غترجع ce sont. انتبهوا لو بلوريال كيرجع ce sont. وإلا كان singulier c'est. alors ce sont mes classes. mes classes. mes ديالي mes classes. هنايا شنو كتولي لو شي سي كترجع ce sont. ce sont. ce sont. دونك هنايا لا ميان شنو كترجع لا. دونك هنايا لي سي بون. لي لا درناها الفيمينان. دونك لي كنديرو هنا لي. بما ان لا كلاس est féminin donc je vais dire les miennes avec S. هنايا les tiennes. les siennes. les nôtres. les vôtres. les leurs. Et voilà, j'ai répondu à ces questions. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس لانه هو درس مهم بزاف وفيه بزاف ديال القواعد. حاولوا الله يرضي عليكم تعاودوا الفيديو مره مرات عديده حتى تمكنوا من هذه القواعد لانه مهم بزاف. جيسبر كو فوزافي بيان كومبري. كنشكركم جزيل الشكر على المتابعه ديالكم الفيديو الى النهايه، وما تنساوش تدعموا القناه بالاشتراك فيها وكذلك تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. والى لقاء اخر في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.